القرف ده يا جدعان؟ في ايه؟ علاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير. انت عندك نقص بشخصيتك بسبب اهلك، يجوز سايقين عليك. عندك هذا سيف علي، تقول انتم هذا ليس سيف علي حبيبي. بايسن. لك عيني ليه تسوي ايش بيك؟ اكل قوتك. شنو هاي؟ شنو هاي؟ انا لبهات البيت هاي. لا مستحيل. ها حبيبي، ها قدامك بس على كيفك. Watch out! والله انا اشكرك. ساجعل لديكم امراض سرطان بالدم. الله يا راسي والصداع. هلا بيك. على راسي على راسي على راسي على راسي. خلينا نفطر، خلينا ناخذ سرطان. Thank you. انت تبقى ملطة. الله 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 الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. جابك بنص ام الموات. سويت لك انا. واليوم انا طحت حاليا، جسمي كله مشنج.